بلبنان في مجموعة زعماء مسكين هيدا البلد، خاصة من بعد انتهاء الحرب الأهلية. هؤلاء الزعماء ما قدموا أي شيء، بنوا النظام على أساس المحاصصة وأساس الطائفية. هذا الشعب وصل اليوم ليقول كلمته: أنا ما عاد في عيش في ظل هذا النظام، أنا بحاجة لنظام جديد. هلا بال 2011 كان اسقاط النظام كان ما عم بيعبر عن واقع حقيقي، يعني ما كان مطلب الناس، كان مطلب مجموعات سياسيه واشخاص مسيسين مدفوع بالحركات او الثورات العربيه. انه اذا في شيء انا تعلمته بهال10 سنين هو انه كل فعل بنعمله، كل اجتماع بنحضره، كل مظاهره بننزل عليها، كل وقفه بننزل نوقفها، كل بلوج بنكتبه، كل مقال بننشره، هو جزء من حركة طويلة الأمد، حركة على 10 سنين بتبلش تشوف التغيير الفعلي تبعها. حصل أكثر من حركة احتجاجية بالعشر سنوات الأخيرة بلبنان، بداية بال 2011 متأثرين بالربيع العربي، من بعدها بال 2013 و2014 صار في حملة تلال التمديد، هي ردا على عملية تمديد المجلس النيابي. بال 2015 حصلت حملة طلعت ريحتكم اللي كل العالم تعرفها، وب 17 تشرين الأول حصلت الثورة اللبنانية. بكل حركة احتجاجية كانت عم تختلف عن الثاني، بس لا شك إنه حصل تطور بالخطاب السياسي من سنة 2011 ولغاية اليوم. أسباب عدم نجاح حملة 2011 تلخص بالوضع السياسي الذي كان سائد بالبلد. كان في هناك انقسام وشرخ بين اللبنانيين، كان في صراع سني شيعي بالمنطقة. الظروف الإقليمية والظروف اللبنانية كانت ناضجة كفاية ليكون هذا الشعار يطلق وكأنه أمر عادي، مش بس حتى ببيروت مثل ما كان أيام 2011 مركزيا، وإنما كمان بالمناطق، وليس فقط عند الأجيال يلي وعيت كان عندها وعي سياسي من 2011 لهلا، وانما حتى على الاجيال الجديده. وبالتالي الاسباب بالنسبه لي كان الاقليمي انه الناس وعيت على التناقضات داخل الاحزاب، ما بقى في شيء اسمه 14 و8 اذار، دفع الشعب اللبناني انه يقول هذا الشعار، هو مرتاح اكثر. بلش دور الشباب اكثر يمكن بحراك النفايات، شفنا هالحلقه من الناس بنوادي الجامعات، خصوصا النوادي العلمانيه كانت موجوده بحراك اسقاط النظام، ولكن ما كان في نوادي علمانيه بوقتها مثل ما كان بال 2015 كتاسيس وكحركه وكنبض. ولا حين 2019 مع 17 تشرين اظن الشباب لعبوا دور كثير كبير، صار عندهم هن فئه مستقله لهم، صار ينحكى باسمهم، يحكوا هن باسم حالهم، ينظموا حالهم، وبالتالي صار في لهم هويه لهم، والناس صارت تتوقع منهم قصص معينه، على عكس حراك اسقاط النظام الطائفي حيث كانوا يمكن باغلب الاحيان كانوا مدعوين على الالتحاق، ولم يكونوا مثل 2019 كانوا هن قياديين وكانوا هن ينظموا ويدعوا لتحركاتهم. في وعي اجتماعي تغير بهالثوره، في اشياء قديمه كثير مترسخه بالمفاهيم بلبنان تكسرت، منها الزعامه، منها الطائفيه، منها اتحاد الناس مع بعضهم، كسر الخوف من بعض، ومن هول المفاهيم يلي تكسر ايضا هو مفهوم النظام الابوي. اللي شفنا اليوم دور الشباب كبير جدا كان بعمليه بمشاركتهم بالثوره، النساء والشباب كانوا لهم الدور الهام والاساسي، وهو كمان هيدا اللي قلب الموازين بالشارع. يعني الشباب شنو عم ينخرطوا بشكل كبير، خرج الانتفاضه الشارع خرجت من سهيمنه الابويه اللي كانت سائده قبل بالعمل السياسي اليومي. كان في نوع هيك من النفس الابوي، وانه الناس القدماء هن عندهم الاولويه وهن اللي بيعرفوا وهن الخبراء وكذا. اليوم خرجت من عقال هيدي الهيمنه. مش انه كلهم شركاء بالفساد، بقدر ما هي بتعني انه ما حدا منهم لهيدي الاطراف منزه عن المسؤوليه الجماعيه المسؤوليه الجماعيه عن يلي وصلنا له، عن يلي وصل له البلد اليوم. هو شعار دفاعي اكثر ما هو هجومي لحمايه حركته من اي محاوله لاستقطابها من قبل اي من الاحزاب. هيدي التجربه المره اللي تعلمناها من اسقاط النظام الطائفي وما بعدها. كلهم بتعني هذه الضديه اللي انبنت باتجاه الاحزاب، دائما كان في امكانيه لاعطائهم فرص، خاصه انه قطعت انتخابات 2018
واللي هي بتصور أنا كانت محطة مفصلية إنه يمكن نعطوا الفرصة الأخيرة هالأحزاب، وبينت بعد سنة إنه هن غير قادرين على شيء، بعدهم بنفس الإطار، بعدهم بنفس الشكل اللي عم يشتغلوا فيه بالموضوع الحكومي، بالموضوع إدارة الملفات، الهدر بعده موجود، الفساد، يعني ما صار في أي تغيير على أي شكل من الأشكال. شفنا الشعب عم ينتفض على الأحزاب كلها من دون أي تفريق، خلص هو بده منظومة جديدة. ما في لحظة نهائية، التاريخ حركة دائمة، وهيدي اليوم يلي عم نشوفه هو مرحلة خلال مواجهتنا مع هيدا النظام الموجود. هي مرحلة وفيها لحد هلا اليوم حققنا انتصار كبير بهيدي المرحلة، شكلنا وعي جديد، شكلنا شروط جديدة اقتصادية اجتماعية وسياسية. هيدي رح ينبنى حتما، رح ينبنى عليها للمستقبل، ورح تكون المواجهة أفضل